السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معي فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هنشرح مع بعض طريقة عمل سكارف صيفي أو شال مثلث شتوي بغرزة الممرات. شرحناها مع بعض قبل كده بشكل مسطح على مجموعة من السلاسل، والنهاردة إن شاء الله هنشرحها مع بعض بشكل مثلث، إن شاء الله تكون سهلة وبسيطة. هستخدم معاكم الخيوط الصوف، لكن انتوا طبعا تقدروا تستخدموا الصوف لو شتوي، تقدري تستخدمي القطن لو صيفي. من أجود أنواع الخيوط القطن الصيفي تستخدمي أليس ديفا، أليس ديفا بلس، كوتون جولد، كوتون جولد بلس. ممكن تستخدمي خيوط ناكو بردك، القطن حلوة جدا، بتكون من الانواع المميزة بصراحة لشغل الصيف كله. وافضل انا يعني اكتر حاجة بحبها بصراحة في شغل الصيف بالنسبة للملابس بتكون اليس ديفا، لكن الملابس الداخلية واللي هي البرا والاندر بستخدم اليس كوتون جولد او اليس ديفا بلس. ممكن بردك اليس ديفا بلس بيكون سمكه قريب شوية من اليس كوتون جولد. في البداية هنستخدم صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 4 ملم. هسيب مسافة من الخيط ونسمي الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي هدخل بالإبرة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط القصير بشده بقفل عقدة البداية. في البداية كده عشان نكون مجموعة من السلاسل هنكون كام سلسلة؟ هنكون 6 سلاسل. طيب عشان نعمل مجموعة من السلاسل نعملها ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. 1 2، ألف الخيط على الإبرة واسحبه بطرف الإبرة واخرج من الحلقة. 3 4 5 6. هنروح نشتغل فين دلوقتي؟ عندي أول حلقة، أنا أول سلسلة عملتها أهي. هلف الخيط على الإبرة وأشغل فيها غرزة عمود بلفة. طب لما باجي أشغل في غرز السلاسل في البداية بشغل فين؟ عندي الحلقة الخلفية للسلسلة الباك لوب، وعندي الحلقة الأمامية للسلسلة الفرونت لوب، وعندي المطبات اللي ورا. انا لا بشتغل في الحلقه الاماميه ولا بشتغل في المطب اللي ورا. بشتغل فين؟ بشتغل في الحلقه الخلفيه. ولو بشغل في الغرزه اكتر من غرزه بشغل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف كمان، لكن ايه، الحلقه الاماميه بتكون تحت ما بشغلش عليها. طيب دلوقتي عشان نشغل في الحلقه دي، السلسله الاولى دي اللي احنا شغلناها، نشغل فيها عمود بلفه. بنشغله ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل في الحلقة الخلفية في الباك لوب، السلسلة الخلفية للسلسلة الأولى، هسحب الخيط بالإبرة وهخرج تاني من تحت ايه الغرزة دي. عفوا. معايا على الإبرة كده 1 2 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معاكي كام؟ 2. هلف الخيط واخرج من 2. بالشكل دوت كونت الجزء الأول ايه من الشال بتاعي، وهو طبعا المكان اللي هنشتغل فيه السطر التاني. طيب السطر التاني بالنسبة لنا بيكون عبارة عن ايه؟ برتفع 1 عفوا 2 3. 3 دول ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهعتبرهم أول عمود بلفة موجود عندي في السطر التاني. هلف بقى شغل الناحية التانية بالشكل ده، وهروح هشتغل فين؟ هروح اشتغل على ال3 سلاسل دول. 3 سلاسل التانيين بيكونوا عمود بلفة زي ده بالظبط، ايه اللي بيكون لي شكل ال7 دي. هنزل من تحت السلاسل وهشغل كمان 6 عمود بلفة، بحيث يكون معايا في كل ممر العدد بتاع الأعمدة 7 عمود بلفة. كده أول عمود اللي هما ال3 سلاسل. تاني هلف الخيط وانزل من تحت السلاسل بقى المرة دي، ومن الخلف هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين. معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده 1 2 3 4 5. كده 1 2 3 4 5 6. تاني رقم 7 بنراجع تاني غرزة العمود بلفة. بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هنزل من تحت الفراغ بتاعي، أسحب الخيط من تحت وأخرج. معايا 3 حلقات على الإبرة. هلف الخيط وأخرج من حلقتين، بقوا 2. هلف الخيط وأخرج من حلقتين. يبقى أنا كده كونت الجزء الأول، وهو أول طبعا راوند عندي. والخيط ده طبعا في النهاية بننضفه بإبرة التنظيف، يعني ممكن تسيبي مسافة أكبر من الخيط أو بتسحبيها بإبرة الكروشيه من تحت السلاسل الموجودة عندك في نفس المكان اللي احنا فيه. بس هفك بس مجموعة من الخيط وارجع. رجعت لكم تاني بالشكل دوت زي ما احنا شايفين. في المكان اللي انا فيه هرتفع بس سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، والف الشغل بتاعي الناحية التانية.
اول فراغ بشغل فيه غرزة حشو، او ان انتي بترتفعي سلسلتين وتروحي على طول تشتغلي في المكان اللي هتروحي تشتغلي فيه. وهو طبعا ان احنا بنفوت 1 2 وبناخد وبرضك بنسيب من على الشمال 1 2، والثلاث اعمدة اللي في المنتصف بشغل عليهم غرز حشو. بس انا افضل ان انا ارتفع سلسلة وادخل في اول فراغ واشغل غرزة حشو، وفي اخر فراغ غرزة حشو. كده هيكون طبعا بالنسبة لك الشغل واضح ومش يعني ما فيهوش لخبطة. في ناس لما برتفع سلسلتين وما اشغلش الحشو في المكان الاول بيفتكروا ان هو دايما الارتفاع عند السلسلتين ومفيش حشو. لا، سلسلة منهم بتكون ارتفاع الحشو، والسلسلة التانية بتكون مكان الحشو اللي انا هشغلها. يبقى هنرتفع سلسلة زي ما ارتفعنا، بدخل بقى في الفراغ اللي فوق اول غرزة اهو، بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة في الضلع الامامي والخلفي. هسحب الخيط وهخرج. ما ننساش ان ما لفتش الخيط على الابرة لان دي غرزة حشو. تاني هرجع تاني، العمود بلفه بلف الخيط على الابره، لكن في الحشو ما بلفش. يبقى معايا حلقه، بدخل فراغي مباشره، هسحب الخيط وهخرج، معايا حلقتين كده الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. بالشكل ده بكون عملت حشو في الفراغ الاول. بعد كده هاخد سلسلتين مسافه، 1 2. السلسلتين دول هما اللي هنشتغل فيهم فوق، يعني مجموعه من الاعمده تانية. هسيب الغرزه اللي جايه رقم 2 وهروح لرقم 3 وهدخل اشغل غرزه حشو كده 1، ورقم 4 كمان هشغل غرزة حشو 2، ورقم 5 هشغل غرزة حشو. بعد كده هيقابلني العمود اللي جاي رقم 6، مش هشغل فيه وهشغل فوق منه سلسلتين 1 2. هروح لتالت سلسلة ارتفاع عندي هنا او من تحت السلاسل دي كده هدخل وهشغل غرزة حشو اخير بالشكل ده. كده السطر التاني عندي زي ما احنا شايفين عبارة عن ايه، في موجود ايه، في موجود السلسلتين دول هنشتغل فيهم والسلسلتين دول هنشتغل فيهم، وعندي التلاتة حشو هسيب اول واحدة وتاني واخر واحدة، واللي في المنتصف هي اللي هشغل فيها فوق غرزة حشو. طيب بنرتفع بقى في المكان اللي احنا فيه 3 سلسلة وهعتبرهم عمود بلفة، 1 2 3 سلسلة ارتفاع عمود بلفة وبعتبرهم عمود معايا. بلف الشغل بتاعي الناحية التانية، بكمل على العمود ده كمان 6 بحيث يكون المجموع معايا 7، وفي النهاية برضك بشغل 7 عمود بلفة. كده انا معايا عمود عفوا. من تحت السلاسل الاتنين دول بدخل وبخرج من ورا تاني، اسحب الخيط واخرج، اخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين كده تاني عمود 3 4 5 6 كده 1 2 3 4 5 6، احنا عايزينهم 7، يعني بشغل 6 بعد السلاسل بتاعتنا. هيقابلني ايه دلوقتي؟ هيقابلني الحشو الاولى والتانية والتالتة، هسيب الاولى وادخل في التانية اعمل حشو تاني، هيقابلني التالتة هسيبها واروح للسلسلتين دول واشغل بقى المرة دي 7 غرزة عمود بلفة. مش باخد سلاسل من فوق خالص، انا بس عندي الحلقة اهي بلف الخيط واروح مباشرة للسلسلتين اشغل 7 عمود بلفة. كده 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل كده. السطر بالشكل دوت السطر بتاعي رقم 2 اهو. طيب السطر اللي جاي هنرتفع ايه؟ ارتفاع سلسلة، اول فراغ بشغل فيه غرزة حشو، بعد كده باخد سلسلتين مسافة 1 2، هسيب تاني غرزة وهروح لتالت غرزة واشغل حشو، ورابع غرزة بشغل فيها حشو، وخامس غرزة بشغل فيها حشو. المكان اللي في المنتصف ده انا كنت تحت ايه بسيب غرزة واروح في الاخيرة اعمل ايه غرزة حشو، لكن طبعا باخد سلسلتين من فوق. لا انا مش هعمل ده هنا، هاخد في المكان ده كام سلسلة بعد ما خلصت الحشو التالتة؟ 1 2 3. وهتسيبي ايه يا رندا من تحت؟ هسيب الغرزة دي اللي كنت بسيبها طبيعي، والغرزة اللي بعدها اللي كنت بشغل فيها حشو هسيب غرزة الحشو والغرزتين اللي بعدها، وهروح لتالت غرزة عندي هنا في الأعمدة دي واشغل حشو بالشكل ده اهو 1، ورقم 2 كمان حشو، ورقم 3 حشو. اذا اصبح عندي هنا فراغ
ورجعت هنا بردك في المنتصف، هنا هيكون فراغ بحيث ان احنا هنا واحدة، هنا بقوا 2، فوق هيبقوا 3، وبعد كده هيبقوا 4، وهكذا. طبعا بيزيد معايا شكل المثلث زي ما احنا شايفين. طيب عملت 3 حشو، هاخد سلسلتين مسافة 1 2، وهروح للسلسلة طبعا اللي في الاخر هنا دي، بدخل في السلسلة نفسها رقم 3 وبشغل غرزة حشو اخيرة. تاني برجع ارتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. عندك كم فراغ تشغلي فيهم 7 غرزة عمود بلفة، 1 2 3. اول فراغ فيهم بنشغل فيه كام؟ 6، لان انا عندي اول 3 سلاسل بيعتبر عمود، يبقى ال7 بتوعي بيكملوا بالشكل دوت. هلف الخيط وانزل على طول للفراغ السلسلتين واشغل 6 عمود بلفة كمان بالاضافة لل3 سلاسل، يبقوا 7. ادي 1 2 3 4 5 6 7. كده شغلنا 7. احنا فشغلنا كده 1 2 3 4 5 6 7، لا كده 8. احنا عايزين بس 6 بالاضافة للسلاسل يبقوا 7. احنا عايزين العدد كامل، يعني الكلي 7 غرزة عمود بلفة بما فيهم السلاسل. بعد كده هيقابلني ايه؟ ما باخدش اي مسافات من فوق، هيقابلني 3 غرز حشو. بسيب اول واحدة وبروح لرقم 2 وبشغل غرزة حشو، واسيب رقم 3 واروح مباشرة فين يا رندا؟ ل3 سلاسل بشغل فوقيهم 7 عمود بلفة. كده بسرعة هنعملهم مع بعض. 1 2 3 4 5 6 7. تاني هرجع يقابلني ايه؟ هيقابلني غرز الحشو. هسيب اول واحدة وتاني واحدة هدخل اعمل فيها حشو. ارجع تاني هيقابلني السلاسل بشغل فيهم 7 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7. طيب كده بعد كده هيقابلني ايه تاني؟ احنا كده خلصنا الراوند بتاعنا زي ما احنا شايفين. تبدأ تتكون معايا الممرات والصدفات او المروحة بتاعتي. هي الغرزة بتاعتي دي بتكون مكونة من مروحة، يعني مروحة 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 وهكذا. بنسميها طبعا غرزة الممرات لان هي بتديني شكل ممرات كده داخل ايه الشغل بتاعي. طيب السطر اللي جاي هيكون ايه؟ سلسلة والف الشغل بتاعي. اول غرزة بشغل فيها حشو، سلسلتين بعديها 1 2، بسيب تاني غرزة ورقم 3 بشغل فيها حشو، و4 كمان بشغل فيها حشو، و5 كمان بشغل فيها حشو. هيقابلني ايه؟ هيقابلني بقى الجزء ده اللي شكل رقم 7. باخد فوقيه 3 سلاسل 1 2 3، وبنسيب طبعا الغرزتين الباقيين عندي، وبسيب كمان الحشو دي، وبسيب كمان 2 في المروحة التانية، وبروح لرقم 3 على طول اشغل فيها حشو، و4 حشو، و5 كمان غرزة حشو. طيب تاني بكرر 3 سلسلة 1 2 3، وبسيب 2 من هنا وحشو، و2 من هنا، وبروح لرقم 3 وبشغل حشو، و4 حشو، و5 حشو، سلسلتين بقى مسافة 1 2، بسيب غرزة وبروح للسلاسل ايه اللي في الاخر خالص وبشغل فوقيهم حشو. بالشكل دوت تتكون عندي بقى كام فراغ؟ ادي كده 1 فوق السلسلتين دول، 2 عند ال3 سلاسل، 3 عند ال3 سلاسل، 4 عند السلسلتين اللي على الشمال. برجع تاني بقى فوق، برتفع 3 سلسلة وبشتغل في اول فراغ 6 كمان عمود بلفة. بعد كده باجي عند غرزة الحشو اللي في المنتصف بعمل حشو، هروح للفراغ اللي ال3 سلاسل دول اشتغل 7 عمود بلفة فوق الحشو، بعمل حشو اللي في المنتصف 7 عمود بلفة، حشو في الحشو اللي في المنتصف
7 عمود بلفة، وبرتفع بقى فوق وبكرر نفس الخطوات اللي احنا عملناها دي بنفس الطريقة ونفس الشكل دوت. بتديني غرزة جميلة جدا ومميزة، وهي غرزة الممرات بطريقة طبعا الشكل المثلث لعمل سكارف او لعمل شال مثلث زي ما احنا شايفين. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة، اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم في الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.